بسم الله. هنتكلم ان شاء الله عن شويه مواضيع كده موجوده في الاطفال. هي دي نظره في الاطفال، تمام. هي مش موجوده في البطنه بس، موجوده في الاطفال. عندنا الاكيوت برونكيولايتس والفورم بادي والسترايدر، تمام. الاكيوت برونكيولايتس ده عباره عن ايه؟ برونكيولايتس من اسمها، يبقى انفلاميشن في برونكيول، انفلاميشن في برونكيول. تمام. من كتر الانفلاميشن والاديمه اللي بتتكون تعمل ايه؟ اوبستراكشن، تمام. يبقى هي اكيوت اوبستراكشن نتيجه انفلاميشن في برونكيول، تمام. الاتيولوجي من اهم انواع الفيروسات اللي بتحصل اللي بتسبب المرض، يعني ريسبيراتوري سينسيشال فيروس. ممكن كمان انواع ثانيه من الفيروس، برا انفلونزا والادينو والمايكوبلازما. يبقى هي مينلي فيرال انفكشن. الموست كومن الريسبيراتوري سينسيشال فيروس. الباثوجينز بيحصل ايه؟ بيحصل انفلاميشن، الفيروس بيخش يعمل ايه؟ انفلاميشن في برونكاي، انفلاميشن في برونكيول، تمام. يعمل انفلاميشن في برونكيول، يدمر الابيثيليوم، فيعمل ايه؟ يعمل انفلاميشن وايديما. انفلامات اساسا بتتكون والايديما بتتعمل، تمام. فيعمل برونكيولار اوبستراكشن، يبدا يقفل ايه؟ برونكاي نتيجه الايديما والانفلاميشن، تمام. فلما يقفل البرونكيول الهواء يتحبس جوه اللنج، فيعمل ايه؟ هايبر انفليشن، تمام. وبرونجد اكسبيريشن، الهواء يجي يخرج اثناء الاكسبيريشن، بما ان الاكسبيريشن هي عمليه باسف، فالهواء بيتحشر فيبدا يزيق، تمام. ويحصل ريسبيراتوري ستريس. درجات الريسبيراتوري ستريس كان جريد 1 تاكيبنيا وذ وركينج الوزاي، جريد 2 ريتراكشن انتركوستال وسبكوستال ريتراكشن وسوبراستينال ريتراكشن، تمام. وجريد 3 كان جرانتنج، يبدا ينت. وجريد 4 ساينوزس. ممكن يحصل ديفكت في الجهاز اكسشينج، تمام. نتيجه مثلا دمرت الابلر وول والسبته والكابيلاري، تمام. يعمل ايه؟ هايبوكسيا. الانسلنس، الايدج قبل سنتين البيك ايج 6 مانثs. يبقى تاني كده، الاكيوت برونكولايتس بتحصل قبل سنتين، بتحصل في الميلز في الشتاء والربيع، تمام. عايز بس اعلق عن حته السنتين دي، ليه بيحصل قبل سنتين؟ وليه مميز قوي حته السنتين دي؟ بعد سنتين ممكن يبقى مايلد او ممكن يبقى يخش على حاجه تانيه. طيب قبل سنتين الطفل بيتولد بيعتمد اكتر في الجاز اكسشينج على البرونكيول. الجاز اكسشينج واحنا ادلت بنعتمد على مين؟ على الالفيولاي. 95% من الجاز اكسشينج بيبقى مينلي بالالفيولاي، تمام. 5% بالبرونكيول، تمام. في الطفل قبل سنتين بيعتمد اكتر في الجاز اكسشينج على البرونكيول. فلو اتضربت حصل فيه انفلاميشن الجاز اكسشينج هيقل، فيعمل ايه؟ سيفير هايبوكسيا، فيعمل سيفير ريسبيراتوري ديستريس. اما لو جاله بعد سنتين بيكون ايه؟ بيحصل شيفتنج ازاي يعني؟ الفيراي بيبدا تحصل لها ماتوريشن وديفلوبمنت، وتبدا تشتغل اكتر، وتبدا يحصل فيها جاز اكسشينج. فبالتدريج كده بيحصل ايه؟ زياده في الجاز اكسشينج في الالفيولاي، وبيقل شويه في البرونكيول. فبيعتمد اكتر على مين؟ على الالفيولاي. فلو حصل برونكيولايتس بعد سنتين مش هيتاثر قوي، لان الجاز اكسشينج بقى بيحصل اكتر في مين؟ في الالفيولاي. مش معتمدين بنسبه كبيره على البرونكيول، تمام. يبقى قبل سنتين البرونكيول هي واخده الابر هاند في الجاز اكسشينج، فلو اتضربت حصل فيها انفلاميشن هيقل الجاز اكسشينج، فيحصل فيه هايبوكسيا وسيفير ريسبيراتوري ديستريس، ماشي. السيمتوم، العيان يشتكي باول حاجه بابر سبيشال، بما ان الفيروس ده يضرب النوز، يضرب النيزوفاركس، يضرب الايروي كلها، فيعمل راينايتس، يعمل فيبر، تمام. يحصل كمان الشيست سيمتومز احنا عارفينها، الكوف والديسنيا والويزي شيست، تمام. ممكن يحصل شيست بين، بس طبعا الطفل مش هيعرف يعبر عن الشيست بين. طيب سيفير irritability وكراين. ممكن حته الريتابيلتي دي تعبر عن البين ان هو بيتوجع وكده، ما يجي يتنفس بيتوجع، وفي ريسبيراتوري ستريس، فممكن ايه؟ يعيط كتير، ماشي. الساينس، جنرال ساينس اوف ريسبيراتوري ستريس لسه قايلها دلوقتي، تمام. جريد 1 2 3 4. طب الشيست اكزامينيشن، انسبكشن بالبيشن بركشن اسكالتيشن. الانسبكشن الهواء محبوس جوه اللنج، فحصل هايبر انفليشن، برولونجد اكسبيريشن، الهواء مش عارف يخرج، فيحصل بارل شيبد شيست، تمام. البالبيشن التراكيه تبقى سنترال، تي اف بيقل لان الهواء كتير. البركشن بيبقى ايه؟ ريزونانت، بيرن. ليه؟ لان في هواء كتير. الاسكالتيشن الاير انتري بيقل، البريز ساوند بتقل، تمام. ممكن اسمع ايه؟ برولونج اكسبيريشن ويز ويزس، تمام. ممكن اسمع كربيتيشن، بس اكتر ايه؟ ويزس، لان الهواء بيبقى خارج مزنوق، الهواء بيبقى خارج ايه؟ مزنوق، في مثلا بارشل اوبستراكشن، الهواء بيخرج ايه؟ مزنوق، بيتحشر فبيزيق. الليفر والسبرين ممكن ايه؟ احسهم نتيجه ايه؟ الشيست هايبر انفليشن بتزق الليفر والسبرين، اسمها توز ليفر او توز سبرين. الكومبليكيشن ممكن يحصل ريسبيراتوري فيلير، هارت فيلير، ديهايدريشن ليه؟ لان الطفل ده مش عارف ياخد نفسه، فتعبان اصلا، مش ولا بياكل ولا بيشرب. قله الميه ديكريس الانتيك اوف فلويد، يحصل ديهايدريشن. السكندري بكتيريال نيمونيا، ويحصل ريكارنت. بس الفكره بقى في الريكارنت ده، لو اتكررت معاه ممكن يخش بازمه، ممكن يبقى الطفل ده يكمل بعد كده في بقيه حياته ازماتيك، تمام. وخصوصا لو جات له اكيوت برونكيولايتس بعد سنتين.
لدرجه ان هم ممكن يبقى ميس دايجنوزس، يعني ممكن مثلا ايه اول اتاك او ثاني اتاك من اكيوت برونكيولايتس ما يحسوش بيها لانها جايه متاخر، جايه بعد سنتين، والطفل يتشخص برونكيال ازمه. بعد كده بيكمل بازمه، ممكن يخف وممكن ما يخفش. تمام. حتى بيقولوا ان الثيرد اتاك من اكيوت برونكيولايتس كونسيدرد تو بي برونكيال ازمه. الانفستيجيشن، اولا الاكس راي هلاقي هايبر انفليشن واريا اوف كولابس، اللي هو بيضغط على اللنج يحصل فيها كولابس. تمام. لو انا بصيت كده على هايبر انفليشن احنا خدناها قبل كده في البرونكيال الازمه والسي او دي، كان الريبس بعيد عن بعضها، الوايد انتركوستال سبيسز، القلب مفعوص في النص بنسميه الريبون شيب هارت، الديافرام مفعوص لتحت بنسميه فلات او ايه فلات او لو ديافرام. تمام. هلاقي اسمها ايه الهايبر انفليشن، الهواء بيبقى كتير فالسواد في اللنج بيبقى كتير. تمام. والبرونكو فاسكولار ماركن كمان لو حصل فيبروزس بتبقى زايده. ماشي. بالنسبه لي السيفير كيسز ممكن الاقي ايه؟ ممكن الاقي اخد نيزوفرنجيال سواب وادور على الفيروس، وادور على الفيروس، الاقي بقى اي اس ار والسي ار بي عاليه. تمام. ممكن يبقى نورمال، ممكن يبقى عاليه. الديفرنشال دياجنوزس، الحاجات الويز شيست اللي احنا قلناها في البرونك الازمه، الويز شيست كان في جدول كده ويز شيست. ماشي. other causes of respiratory depression او respiratory stress زي مين؟ زي نيومونيا. respiratory stress زي مين؟ نيومونيا. تمام. التريتمنت، لو مايلد اتاك ممكن اسيبه، ممكن فول اب بس ما عجبوش يعني ري اشورنس وكده. السيفير اتاك ادخله مستشفى او ادخله اي سي يو عشان عايز اكسجين، عايز فلويد. تمام. اديله ادرينالين عشان بيقلل الايديما ويعمل فازو كونستريكشن، وكمان هو بي ايه هو الفسيولوجيكال انتاجونست بتاع مين؟ الهستامين، فيقلل البرونكوسبازم. اديله برونكو ديليتور عشان اوسع له الطريق، اوسع له طريق الهواء، واديله كورتيكوستيرويد عشان يقلل الانفلاميشن، بس يكون كونترافيرشال عليها كلام يعني. تريتمنت اوف كومبليكيشن، لو عنده اسيلوز اديله بايكار. لو عايز اكسجين ادخله على مكان فنتيليشن. تمام. لو عنده هارت فيلير اديله ديجيتاليز. الهاي ريسك انفانت اللي هم الكونجيتال هارت ديزيز والاونيكومرومايزد، او لو عنده برونكو بالمونري ديسبليزيا اديله ايه؟ اديله انتي فايرال. ابدا بقى اديله حاجات اجينست الريسبيراتوري سنسيشال فيروس زي الريبافرين. طيب لو انا عايز امنع الحاله من البدايه اديله اميونوجلوبولين اجينست الفيروس، اديله حاجه اسمها الباليفيزوماب ده مونوكلونال انتي بودي بيتارجت اجينست مين؟ الفيروس. في جزء من الفيروس اسمه الاف بروتين، هو بيضرب الاف بروتين بتاع الفيروس ده. تمام. البروجنوزس في اول 48 ساعه هي موست كريتيكال، لازم الحق العيان فيه. تمام. المورتاليتي ريت حوالي 1%، حوالي 1%. نتيجه ريسبيراتوري فيلير بيموت من ايه؟ ريسبيراتوري فيلير والهارت فيلير والسيفير ديهايدريشن وما بيعرفش يشرب ولا ياكل. ماشي. في كلمتين كده عشان ام سي كيو بس مش اكتر. الاكيوت فرنجايتس اللي بتحصل نتيجه ايه؟ جروب ايه بيتا هيماتيس ستريبتوكوكاي. تمام. العين بيجي بايه؟ بفيفر انوركسيا هيليك ماليز، بيجي بتنسلر انلارجمنت، بيجي بايه؟ ديسفيجيا. تمام. بيجي بالسيرفيكال ليمف ادينوباثي. بعمل له ايه؟ ثروت سواب، اخد عينه من المسحه. تمام. الكومبليكيشن هنلاقي في السكارلت فيفر مشروح بالظبط في المشروح بالتفصيل في الانفكشن، هنقولها ان شاء الله في الانفكشن. ميزنتريك ممكن بيحصل ميزنتريك ادونايتس انفلاميشن، انفلاميشن في الميزنتريك ليمف نود، بيحصل كمان ايه؟ بيحصل كمان ابدومينال بين. التريتمنت عالج سيمتوماتيك زي مثلا انتي بايوريتيك انالجيسيك. البنسلين لو عند بنسلين عشان ستريب. تمام. لو عنده حساسيه ضد البنسلين بياخد ايه؟ بياخد اريثرومايسين. تونسيلكتومي اشيل اللوز، اشيلها امتى؟ لو فريكوانت او ريكارنت تونسيليتس، لو في كوينزي، لو في مالجنسي، لو هو ديفتيريا كارير عشان ما يعديش غيره، لو في سليب ابنيا، لو في سليب ايه ابنيا. حاجه اسمها الادينوتنسيلكتومي، جزء من عمليه كبيره اسمها اليوبيو بلاتو كارينجيوبلاستي. تمام. الاوتيتس ميديا برضه كلمتين كده مشروح بالتفصيل في الاي ان تي، ولكن هنا ايه قايل عنها كلمتين بس عشان ام سي مش اكتر. وستيكن تيوب ديسفانكشن هي بيقولوا جت قبل كده نظري في الاطفال. ماشي. رخامه يعني. وستيكن تيوب ديسفانكشن او اوبستراكشن نتيجه ايما او انفلاميشن، بكتيريال انفيشن سبيشالي مين؟ سبيشال اتش انفلونزا ونيون كوكاي وموركزيلا كاتراليز. تمام. هنا بيكشر بيجي بايه؟ فاهم، بيجي فاهم عالي في اوكسيهيريك منيز. الاير درام في الاول بيبقى بلج، طبله الودن لو بصيت عليها ليها بلج، او بعد كده بتتخرم. تمام. ماشي. التريتمنت عالج سيمتوماتيك انتي بايوتيك انرجيزيك، انتي بايوتيك اللي هو ايه؟ اموكسيسيلين، كلابيوليك اسيد، فلوموكس والحاجات دي. تمام. اديله ازيثروميسين، اديله سيترايكسون. التيوب حاجه اسمها الجروميتس تيوب بتعمل درينج للبص. الساينوسايتس دي بتبقى فيرال او بكتيريال انفكشن. لو بكتيريا ستريبت نيموني، لو فيرال ممكن فيرال انفكشن برضه، ممكن اتش انفلونزا. موست كومن الستريبت نيموني. تمام. في عندنا جنرال مانيفستيشن الفاهم، فيفر انوركسيا هيديك ماليز نيزل ديسشارج، الهاليتوزس ريحه بق وحشه، بيري اوربيتال اديما، بافنس في الايليد. ماشي. الانفستيجيشن بعمل اكس راي، بعمل سي تي، بعمل اسبيريشن، باخد عينه من الفلويد او البص ده واحللها اشوف ايه انهي بكتيريا او انهي فيروس. التريتمنت عالج سيمتوماتيك انتي انالجيسيك انتي بايوريتيك. تمام. اديله انتي بايوريتيك الاموكسيسيلين كلابيولونيك اسيد زي فلوموكس.
ماشي. الاسترايدر يعني ايه كلمه استرايدر؟ ده نظري مهم، ده نظري مهم. ده بيبقى صوت بسمعه اثناء الانسبيريشن، صوت بسمعه اثناء الانسبيريشن بيبقى هرش، بيبقى عنيف شويه، صوت كده خشرجه كده، يعني صوت ايه، زي يكون حد بيشخر كده. تمام. بروديوس باي بارشل اوبستراكشن، انا قافل الطريق بس بارشل، قافل الطريق بس بارشل مش قافله كومبليت. تمام. غالبا بيبقى قافل يا اما اللاركس يا اما التراكيه. الجريد بتاع الاسترايدر مختلف عن الجريد بتاع الريسبيراتوري ستريس عشان ما نتلخبطش فيها. الجريد بتاع الاسترايدر جريد 1 و2 و3 و4. جريد 1 بيبقى ايه، استرايدر اون اكزertion، يبدا يتحرك، يبدا ايه يحس يبدا ايه صدره ايه يحصل ايه الاسترايدر ده. تمام. جريد 2 اثناء الريست. جريد 3 هلاقي في انتركوستال ريتراكشن. جريد 4 الاقي في سينوزس. يبقى جريد 1 بتحصل مع الحركه، جريد 2 دي بتحصل مع اثناء الريست، يبقى ميل اكتر جريد 2. تمام. جريد 3 انتركوستال ريتراكشن. جريد 4 مع سينوزس بيزرق. طيب اسبابه اكيوت وكرونيك. الاكيوت انفكشوس نون انفكشوس. الانفكشوس فيرال وبكتيريال. تمام. يبقى انا كده نقسم اكيوت وكرونيك. الاكيوت انفكشوس نون انفكشوس. الانفكشوس فيرال وبكتيريال. الفيرال حاجه اسمها كروب لارينجيو تراكيو برونكايتس، والاكيوت لارنجايتس ولا سبازموديك لارنجايتس. طب البكتيريال اكيوت ايبيجلوتيتس والديفتريتيك لارنجايتس. طيب النون انفكشوس يا اما فورين بودي يا اما تيتاني يا اما ايديما يا اما كومبريشن. يبقى فورين بودي تيتاني ايديما كومبريشن. تمام. الفورين بودي حاجه دخلت دبوس مثلا عمله معدنيه او اي حاجه دخلت، ماشي، الم اي حاجه. تيتاني، تيتاني الكالسيوم بيقل، ايونايزد كالسيوم بيقل، يبدا العضلات بتقفش، من ضمن العضلات اللي بتقفش العضلات اللاركس، ويعمل حاجه اسمها اللارنجيسمس ستريديولس. تمام. اللارنجيسمس ايه ستريديولس. اللارنج القديمه لو انا دخلت مثلا انبوبه مثلا انبوبه، لما اجي اخرج الانبوبه دي واحد غشيم مثلا راح معور اللاركس، فعمل ايه؟ عمل ايديما. تمام. او في الرجي معينه. تمام. زي مثلا الرجي اجينست البنسلين الانافلاكسيس مثلا. ماشي. اللارنجيال كومبريشن لو في مثلا بارافارنجيال ابسس او ريتروفارنجيال ابسس يضغط على اللاركس يعمل فيه ايه كومبريشن. طب الكرونيك ريزيستنت يا اما كونجينيتال يا اما اكوايرد، حاجات مولود بيها. لارنجيو ماليشيا، لارنجيال ويب وسيست، تراكيو ماليشيا. لارنجيو ماليشيا وتراكيو ماليشيا ده بيبقى الغضروف في غضاريف في اللاركس وغضاريف في التراكيه. الغضاريف دي لازم يبقى فيها كالسيوم عشان ينشف. قال لك الطفل ده مولود الكالسيوم مش موجود في الكارتليج، فالكارتليج طري سوفت. دام الكارتريج سوفت وهو بيتنفس ممكن يحصل فيها كولابس، ممكن يحصل كولابس في اللاركس، كولابس في التركيه، نتيجه للكالسيوم الموجود اللي كان بيدعم الكارتريج ده عشان ينشفه مش موجود. تمام. يبقى الكالسيوم مش موجود. فسوفت كارتريج. سوفت كارتريج يعني ايه؟ يعني اللاركس والتركيه طريه طريه، فبالتالي وهو بيتنفس يحصل ايه كولابس. لارنجيال ويب يعني ايه؟ حاجه كده زي ايه، لو مثلا عندي فوكال كورد هنا في حاجه هنا قافله الطريق في النص بنسميها ايه لارنجيال ويب. الاكوايرد يا اما تيومر يا اما باراليسيس يا اما ستينوزس. تمام. تيومر باراليسيس ستينوزس. والستينوزس على مستوى مين؟ على مستوى اللاركس والتركيه. لما اجي ابص على الاكيوت، احنا قلنا الكروب اسمه ايه؟ لارنجيو تراكيو برونكايتس، والاكيوت لارنجايتس والسباسموديك لارنجايتس. اقارن من حيث السن بيجي في انهي عمر بالظبط، والكوز السبب بتاعه، والكلينيكال بيكتشر والتريتمنت. الجدول ده مهم. الايدج الكروب او اللارنجيو تراكيو برونكايتس من 6 مانثs ل 6 يير. الاكيوت لارنجايتس من 1 ل 3 يير، والسباسموديك من 1 ل 3 يير. الكوز كلهم فايرال انفكشن، كلهم فايرال انفكشن. بس هنعلق شويه على الكروب. احنا قلنا الموست كومن مين؟ البارا انفلونزا والريسبيراتوري سنسيشن فيروس والادينو فيروس. تمام. السبازموديك هنزود فيه الالرجي والسايكوجينيك. الكلينيكال بيكتشر، هنقول المتشابهين والحاجات المختلفه. الحاجات المتشابهه كلهم بيبقى بيجي لهم ابر ريسبيراتوري انفكشن، ابر ريسبيراتوري تراكت ايه انفكشن. تمام. ماشي. هنا الاسترايدور بيبقى انسبيراتوري واكسبيراتوري، يعني بسمعه اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. يبقى الاكسترايدور بيحصل اثناء الانسبيريشن والاكسبيريشن. هنا بيحصل في الانسبيريشن بس، هنا بيحصل في الانسبيريشن بس. تمام. ماشي. هنا في كف، كلهم فيهم الكف والهورسنز اوف فويس، يبقى كلهم ايه فيهم كف والهورسنز اوف فويس. ماشي. هلاقي في ريسبيراتوري ستريس في اول واحده وثالث واحده. اما الاكيوت لارنجايتس ما فيهاش ريسبيراتوري ستريس. تمام كده. يبقى كلهم بيحصل فيهم ابر ريسبيراتوري انفكشن. هنا سبيشالي ات نايت. تمام. كلهم بيحصل فيهم فيفر ما عدا الاسبازموديك. الاسترايدر كلهم بيحصل فيهم سترايدر بس في الكروب او اللارنج تراكيو برونكايتس في الانسبيراتور واكسبيراتور، اما هنا انسبيراتور بس. تمام. الكوف والهورسون سوفويس بيحصل في الاثنين. الريسبيراتور ديستريس ما بتحصلش في الاكيوت لارنجايتس. التريتمنت عالجه ازاي؟ اديله اكسجين، اديله ادرينالين. تمام. بيقلل الايديما، بيعمل فازو كونستريكشن في السيرجيكال انتاجونست اجينست الهستامين. تمام. اديله اي في فلويد عشان دي لو حصل ديهيدريشن او كده. الكورتيكوستيرويد كونترافيرشن عليه كلام. تراكيوستومي الانبوبه الانبوبه الصدريه دي تراكيوستومي، بس لازم اللي يعملها يكون اكسبرت.
تمام، لان هو مش اكسبرت، واحد غشيم او واحد امتياز مثلا مش خبير في الحكايه دي، ممكن يعمل ايه، يروح عامل معور الاير واي مثلا او معور اللاركس، يعمل رينجل ايديما، يعمل اوبستراكشن، يعمل سفوكيشن، فيعمل ساينوزس، الاكسجين يقل للمخ، فيبدا الطفل ده يخش في منتال ريتارديشن، ويبقى منتالي ريتاردد وديف وبلايند، يبقى اعمى واطرش ومتخلف. ليه؟ لان الاكسجين قل للمخ. فلازم اللي يركب البتاع دي يكون ايه، اللي يركب التراكيب ده يكون ايه، يكون اكسبرت. ماشي. طيب الاكيوت ابيجلوتايتس. الاكيوت ابيجلوتايتس ده عباره عن ايه؟ انفلاميشن في الابيجلوتس، انفلاميشن في الابيجلوتس نتيجه ليه؟ اتش انفلونزا تايب بي، اتش انفلونزا تايب بي، ممكن ستافوسيرك، بس الموست كومن ايه؟ الاتش انفلونزا تايب بي. طيب بيجي بايه؟ بيجي فاهم، في بار انوركسيا وهيكومريز، بيجي ريسبيراتوري ستريس، تمام، بيجي بتوكسيميا. الطفل قال لك ايه؟ الطفل بيستريح على الابرايت بوزيشن، الابرايت ايه بوزيشن، عشان عنده ديسفيجيا، عنده ايه ديسفيجيا، بيستريح على الابرايت ايه، بيستريح على الابرايت بوزيشن، مش عارف يبلع ريقه، تمام، بيحصل نيك اكستنشن. طيب ما عندوش كف، ليه بيحصل سبريشن لكف؟ قال لك presence of cough is against diagnosis of acute epiglottitis. تمام. لو انا حقنت حاجه او مثلا دخلت انبوبه او كده، ممكن الانبوبه اللي دخلها دي انها تعور اللاركس او تعور الابيجلوتس، وتعمل فيه مور ايديما ومور انفلاميشن، فالعيان يخش في كومبليت اوبستراكشن، يخش في سفوكيشن ساينوزس، فالاكسجين يقل للمخ، ونفس الكلام اللي احنا قلناه هيحصل منتال ريتارديشن وبلايندنس وديفنس. تمام. فلازم اللي راكب الحاجات دي يكون واحد اكسبرت. لو انا مش عارف اركبها لازم اعمل ايه؟ انادي على اخصائي انف واذن او اخصائي اطفال. طيب التريتمنت ادخله اي سي يو، افويد اني بروسيدورز اللي هي الايه، الانابيب والحاجات دي، مش انا راكبها، ده واحد متخصص اللي راكبها. الاكس راي لو عملتها بيلاقي حاجه اسمها الصام ساين، الابيجلوتس بتتخن قوي، تبقى شبه الصباع بالشكل ده كده، شبه الصباع. لو انا بصيت كده على الاكس راي هلاقي اهو الابيجلوتس اهو شبه الصباع، برضه هنا برضه ايه، شبه الصباع بالشكل ده اهو. اكيوت ابيجلوتايتس بتبقى الصام ساين. تمام. بس قال لك لو انا برضو لازم يكون ميديكال اكسبرت هو اللي بيعملها. ليه؟ لان ممكن الطفل يتفلفص مني كده ويتحرك مني، برضه يحصل ايه فيه. تمام. ماشي. ممكن ايه ادخله على ايه، اديله اكسجين واديله ايه فلويد. ماشي. انتي بايوتيك. الانتي بايوتيك اديله ستيريد جينيشن سيبروسبورين، اديله كوتريميكساسول. البروجنوزس فيري سيريس كونديشن، ممكن الطفل يموت، هي هاي مورتاليتي. ماشي. قال لك في الديفلوبد كانتري بدات تقل. ليه بدات تقل؟ لان احنا قلنا من ضمن اهم الاسباب بتعمل الاكيوت ابيجلوتايتس الاتش انفلونزا تايب بي. والدول المتقدمه اوروبا وامريكا عملوا كومبالسري فاكسين، بقى الفاكسين اجباري اجينست الاتش انفلونزا تايب بي. عندنا اوبشن، عندنا اختياري، مش كل الناس متعمله. يعني لو انا عايز مثلا التطعيم ده، انا اروح المستشفى او اروح الصيدليه اخد التطعيم ده، تمام، مش اجباري يعني. الفورين بودي. الفورين بودي حاجه داخله قفلت الاير واي، يا اما تكون قفلت اللاركس او تراكيه او برونكال. طيب اللاركس القفله دي ممكن تكون كومبليت او بارشل. لو قفلت كومبليت تعمل سفوكيشن، لو قفلت بارشل تعمل هولسنس اوف فويس وسترايدر وافونيا، مش عارف ايه صوته في بح. تمام. التراكيه لو قفلت التراكيه يحصل كوف، يحصل ريسبيراتوري ديستريس، يحصل ساينوزس. لو قفلت برونكاي على حسب القفله، لو بارشل او كومبليت. القفله البارشل لو بارشل يبدا يزيق صدره، يزيق ويزي. لو قفله لو كومبليت يحصل كولابس. الكولابس ده جود ميديا فور بكتيريا، فيحصل ابسس ونيومونيا. الدياجنوزس هسال الام الاقي ده كان بيلعب بحاجه دخلت في بقه حشرت. تمام. الفيزيكال اكزامينيشن الاقي فورين بودي الاقي فيه سترايدور، الاقي فيه ويز شيست، الاقي فيه لنج، المانيفستيشن بتاع لنج ابسس، النيمونيا. تمام. الفورين بودي لازم افكر في ايه، ريكارنت شيست انفكشن، افكر في الويز شيست، افكر في اللنج كولابس. ماشي. انفستيجيشن ادخل بمنظار، المنظار ده في اللاركس او في التراكيه او برونكاي، هلاقي الفورين بودي قدامي. التريتمنت هشيل الفورين بودي، هشيل فورورد، وادي له انتي بايوتيك عشان تو افويد سكندري بكتيريال انفكشن.